الدرس ديال اليوم غنشوفوا اوتوغراف لي زومونيم اون سون المتجانسات او المتشابهات هما اللي كيتشابهوا في النطق ولكن عندهم معنى مختلف وكتابة مختلفة بطبيعة الحال. نشوفوا الأمثلة، وديما ملي كنشوفوا الأمثلة كنردوا البال ديالنا للكلمات اللي مكتوبة بلون مغاير. مثلا هاد اون كتنطق بحال هاد اون هادي، غنشوف بأن عندهم معنى مختلف. On admirait avec joie les paysages et les monuments de la ville ocre de Marrakech. On admirait كنا نعجب avec joie بسعادة les paysages المنظر et les monuments والمآثر de la ville ديال المدينة الحمراء ocre. المدينة الحمراء هي la ville ocre كنسميوها مراكش de Marrakech. ندوزو للجملة الثانية. Les touristes السياح ont عندهم c'est le verbe avoir ont l'habitude de visiter جامع الفنا. السياح كان عندهم العادة أنهم يزوروا جامع الفنا et les jardins de Majorelle وحدائق ماجوريل هي حدائق مشهورة في مراكش. ندوزو للثانية. هاد الصون هادي متجانسة مع هاد الصون كيتنطقوا نفس النطق ولكن عندهم معنى مختلف. son séjour إقامة ديالو dans un رياض في رياض تا هو كنسميو بالعربية رياض. شنو هو الرياض؟ هو دوك الديور اللي كانوا ديال الناس اللي لاباس عليهم في المدن ديال مدن المغرب العتيقة، كانوا الناس ديال البشوات والقياد وهادي كان عندهم واحد الديور كبار كيتسموا رياض. دابا من بعد جاو اما ولاو كيكريوهم للسياح اما ولاو كيديروا فيهم افلام كيكريوهم المنتجين باش يديروا فيهم افلام كنسميوه رياض. هي ديك الدار الكبيره ديال الناس اللي لاباس عليهم قدام. est une découverte inoubliable يعني الإقامة ديالو في واحد الرياض هي اكتشاف لا ينسى. يعني اللي كيهمنا هنا هو هاد الصون سي ان ديتيرمينون بوسيسيف. son séjour ديالو إقامة ديالو واحد ديال الملكية. هنا كاين بونور يا لها من سعادة لا يا لها من فرحة. توت لي فوتو جميع الصور اللي خداو سون غيوسي يعني راهم مزيانين خرجوا مزيانين دوك التصاور اللي داروا. اي غوتراس يعني كيحدوا ولا كيبينوا نوتر باركور يعني المسار ديالنا في المغرب. يعني ملي دازو من هنا ودازو مثلا دازو من كازا داروا تصاور حتى في مسجد الحسن الثاني، هبطوا لمراكش داروا تصاور في جامع الفنا، مثلا مشاو للورزازات داروا تصاور تما، مشاو لاكادير مشاو يعني لو باركور داروا داك المسار ديالهم. الصور كتبين الطريق اللي ضربوا. اللي كيهمنا في هادشي هو نعرفوا دوك لي زومونيم المتجانسات اون شفناها متجانسه مع اون والصون مع الصون. نحاولوا نجاوبوا على الاسئله وحده وحده. قال لك لي لي مو en couleur à haute voix. نقراوهم نعاود نقراوهم. هي on son. Comment se prononcent les deux mots des phrases A ou B؟ phrase A فيها on، phrase B فيها on. كيفاش كيتنطقوا؟ Ils se prononcent de la même façon. نكتبوها بجوجهم. Ils se prononcent de la même façon بنفس الطريقة كنطقوها. السؤال 3 اش كيقول؟ Comment se prononcent les mots des phrases C ou D؟ يعني son مع son كيفاش كيتنطقوا؟ بطبيعة الحال نفس الشيء. Ils se prononcent de la même façon. هنا السؤال 4 اش كيقول لك؟ s'écrivent-ils واش كيتكتبوا de la même façon؟ non. ils ne s'écrivent pas de la même façon. ما كيتكتبوش بنفس الطريقة. هنا قال لك سيدي essaye de préciser la nature de chacun de ces mots. غنحددوا الطبيعة ديال كل كلمة من هادو. اون شنو الطبيعة ديالها؟ اون حنا نحاولوا نفهموا شنو هي هذيك اون. مثلا on mange le dessert après le repas. اون كتعني بحال مبني للمجهول كيتنكل الديسير بعد الماكله. مثلا on frappe à la porte. واش كتعرف انت شكون اللي كيضرب في الباب؟ تقول on frappe à la porte. تقول كنسمع الدقات في الباب.
يضرب في الباب ولا يضرب الباب. اون فراب على بورت يعني مبني للمجهول هذه، وممكن نعوضوها بإل ولا بآل. اون بحال إل سينغولير ولا آل مبني للمجهول. يقرع في الباب ولا، فهمت؟ يعني هذا كتكون مبني للمجهول. مثلا كتكون درتي تفاحه مثلا في الثلاجه، كتقول اون، كتفتح الثلاجه كتلقاها ما كايناش، كتقول اون ا مونجي ما بوم، شي حد كلا تفاحتي. اذا اون هي ممكن تعوضها بإل وبآل، وهي مبنيه للمجهول يعني ما كتكونش عارف شكون اللي دار داك الفعل، كتستعمل اون. وهذا اذا شنو غنسميوها، سي ان برونون بيرسونيل، كتسمى ضمير شخصي، برونون بيرسونيل. و اون الاخرى شنو هي؟ هذا لو فيرب افوار لا troisième personne du pluriel. مثلا كتقول جي tu as et là nous avons vous avez ils ont. هذه forme verbale ديال forme conjuguée verbale ديال avoir. le verbe avoir تقول le verbe avoir conjugué la troisième personne du pluriel. ندوزو لهاد الصون مع الصون نعرفوهم شنو هما. الصون الاولى هاد الصون هادي اللي ما فيهاش تي، اش كتعني؟ ديتيرمينون بوسيسيف كيعبر على الملكيه. مثلا هاد الستيلو ديالي كنقول مون ستيلو، ستيلو ديالك غنقول طون ستيلو، ستيلو ديالو غنقول سون ستيلو. يعني سي ان ديتيرمينون بوسيسيف، محدد ديال الملكيه. بوسيسيف سون الاخرى اش كتعني؟ هنا نشوفوا هذا باش كتعني. السون هادي اللي فيها تي كتعني le verbe être conjugué à la troisième personne du pluriel. Le verbe être كتقول مثلا je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. être. إذا كل حاجة عندها معنى مختلف واخا عندهم نفس النطق. ندوزو للجهة الأخرى نشوفو je retiens. On appelle نسمي les mots en هاد الكلمات كنسميهم بحال on مع on وبحال son مع son كنسميهم des homonymes grammaticaux المتجانسات النحوية. Ce sont إنهم des mots، إنهم كلمات qui se prononcent اللي كيتنطقوا de la même façon بنفس الطريقة mais s'écrivent ولكن يكتبون différemment بشكل مختلف. On شنو هي هاد on est un pronom personnel. on هي ضمير شخصي. on peut le remplacer نقدروا نعوضوه par، نقدروا نعوضوه ب il هو و elle هي. on الأخرى شنو هي؟ c'est une forme. on الأخرى on est une forme conjuguée، هي شكل مصرف ديال du verbe avoir ديال الفعل ديال عندي avoir، le verbe avoir au présent في الزمن الحاضر de l'indicatif à la troisième personne du pluriel. شي قلناه قبيله في كيكون الجمع. on peut le remplacer نقدروا نعوضوه par avec. مثلا غتقول ils ont des cartables rouges، عندهم محافظ حمراء. تقدر تقول ils avaient كان عندهم محافظ حمراء، ولكن ما تقدرش تعوضها بهاد اون هادي. هذا هو le verbe avoir. son شنو هي son؟ est un déterminant possessif يعني محدد ديال الملكيه. son cartable son chien يعني ديالو هو، ولكن هاد son هادي ما كتعنيش محدد الملكيه، كتعني la forme conjuguée ديال verbe être. هادشي قلناه au présent de l'indicatif de la troisième personne du pluriel. هادشي هضرنا عليها دابا. ندوزو للتطبيقات. وهذه راه ماشي هما لي زومونيم الوحيدات، عطاوك امثله. كاينه ا مع ا مع ا، كاين بزاف ديال لي زومونيم متجانسات اللي كتنطقوا بنفس الشكل وما عندهمش نفس المعنى. جو مونطرين قالك اتدرب. غولي شاك مو، اربط كل كلمه من هاد الكلمات اللي قرينا قبيله الساناتور بالطبيعه ديالو، يعني بحال غتعاود لهم ديك القاعده اللي قريتي جو ريتيان واللي فهمتي من الدرس، غتعاودوا النيت هو النيت، غتربط كل حاجه بالمعنى ديالها. مثلا عندك سون وعندك اون وعندك اون وعندك سون، كل حاجه تربطها مع ديالها. هنا عندك فورم كونجوغي دو فيرب اتر، هنا عندك لو فيرب اتر هنا كونجوغي، هنا برونون بيرسونيل ضمير شخصي، هنا فورم كونجوغي دو فيرب افوار، هنا لو فيرب افوار كونجوغي، وهنا ديتيرمينون بوسيسيف محدد
ديال الملكيه سون اذا سون اللي شفنا شنو هي ديتيرمينون بوسيسيف محدد ديال الملكيه سون شيان قلنا سون كارطابل سون ستيلو هنا اون سي ان برونون بيرسونيل قلنا كيهمنا كنعوضوه بإيل ولا بآل وكيهمنا في داكشي ديال المبني للمجهول وكيلا التفاحة مثلا اون مونجي ما بوم هنا ندوزو الأون هادي ils ont un bon professeur عندهم أستاذ جيد إذا راه هادي لو فيرب افوار لو فيرب افوار فين هي هادي إذا j'ai un bon professeur ils ont un bon professeur sont le verbe être ils sont مثلا courageux هم شجعان ils sont courageux je suis courageux ils sont courageux بالجمع le verbe être في الجمع troisième personne du pluriel ندوزو السؤال 7 انا قال لك choisis le bon homonyme entre parenthèses اختار على حسب السياق ديال الجمله غتختار لومونيم من المتجانسات اللي يناسبك في هاد الجوج كيعطيك ديما متجانس كيختار منه بحال دابا هادي nos amis à Paris et vont résider à l'hôtel أصدقائي في باريس وسوف يقيمون ريزيدونس هي الإقامة في واحد الفندق إذا شنو غنقولو واش هاد الصون ولا هاد الصون واش غنقولو أصدقائي ديالهم شي حاجة à Paris لا هم في باريس يعني الصون هادي لو فيرب être sont à Paris et vont résider à l'hôtel le verbe être عندك هنا on مع on و sont مع sont غتستعمل وحده هنا من هادو وحده هنا من هادو اذا حنا قبيله نسينا ما ضربناش على هذه نضرب عليها ونستعمل الاخرى اللي صحيحه اذا هنا شنو غتستعمل عندك on voit qu'ils sont heureux de leur visite de la tour Eiffel نرى ولا يلاحظ انهم فرحون بزيارتهم لديك برج ايفل اللي كاينه في باريس فرنسا اذا اون واش غنديرو هاد اون هادي ولا هاد اون هادي هاد اون هادي اللي كتعوض il ولا ال on voit qu'ils sont le verbe être conjugué qu'ils sont heureux de leur visite de la tour Eiffel هنا عندك sont هذا le verbe être هذا ديال الملكيه déterminant ديال الملكيه ديالو les photos prises الصور المأخوذه avec son appareil professionnel بواسطة مصورة آلة التصوير ديالو هو المحترفة ولا الاحترافية إذا son هذا possessif son appareil يعني الأباراي ديالو الاحترافية sont magnifiques le verbe être sont magnifiques رائعة الصور اللي تختص بديك الأباراي الاحترافية هنا عندك on و on on espère voyager souvent à l'étranger نأمل أن نسافر بعض المرات إلى الخارج خارج البلد إذا on espère هذه هي اللي صراحة ها كيقولوا تقدر تعوضها بإيل ولكن ما تقدرش تعوضها بإيل مثلا on espère راه كتقصدنا بنية المجهول تاع حنا ولكن هنا نقدروش نقولوا il espère on espère حنا كنأمل أن نسافر مرة للخارج on ماشي هاد on هاد هنا son ولا son son ami d'enfance a de la chance صديق طفولته صديق الطفولة ديالو هو عنده الزهر a de la chance إذا هاد son هذا الجملة الأخيرة اش كتقول on مع on lui a offert pour son anniversaire un voyage à Ouarzazate عطاوه منحوه في عيد الميلاد ديالو son anniversaire un voyage à Ouarzazate سفر إلى Ouarzazate إذا on lui a offert واضحة ندوزو لجيميل فالو 8 كلك سيدي في 8 complète avec l'homonyme correct كمل بهذا المتجانس الصحيح المناسب هنايا على حسب داكشي اللي شفنا اللي قرينا اليوم قرينا هو الصون مع الصون و مع او ما تجيبش شي حاجه من راسك هنا قال لك ne pourra pas prendre ما يقدرش يشد لافيون طياره اليوم بسبب du mauvais temps
عقلوا ديما ملي كتكون حاجه خايبه كنقولوا اكوز دو، كتكون حاجه زوينه نقولوا غراس اكوز بسبب يعني غيكون رعاد ولا غيكون الشتاء ولا غيكون المهم الجو خايب مكفس، ما يقدرش يشد الطياره اليوم لان كاينه لو ريسك، كاينه الخطر ديال الطياره ما كطلعش لان كاين الخطر ديال انها طيح. اذا اون اللي صراحه هي اون اللي كنبني للمجهول. on ne pourra pas prendre، ما نقدروش نشدو الطياره اليوم لان هنا لي فواياجور عندهم رغبه ont envie d'arriver à leur destination، عندهم رغبه انهم يوصلوا للوجهه ديالهم، مي il شنو نقولوا كومبريهونسيف يعني متفهمين، يعني على هاد الناس هادو اللي صحاب الطياره راهم باغيين يمشيو بحالهم اليوم ولكن راهم متفهمين عارفين بان كاين الخطوره ديال الموت ديال طرد الطياره لا مشاو فيها في داك الجو الخايب، يعني ils sont compréhensifs يعني هم متفهمون. لي فواياجور اون انفي عندهم رغبه انهم يمشيو بحالهم راهم مزروبل ولكن راهم متفهمين لان لما نبقاو ضغطوا على هذا الشيء راه كاين لو ريسك كاين الخطر، مي ils sont compréhensifs هم متفهمون. لا فراس سي اش كتقول؟ كتقول كسيدي لا فراس سي كتقول لك passera la nuit à l'hôtel comme tous les passagers du vol annulé، غندوزو اليوم في الاوتيل في الفندق بحال كاع هادو المسافرين اللي تانولا يعني تلغى السفر ديالهم الطيران ديالهم تلغى، يعني اون هادي المبنيه للمجهوز on passera la nuit à l'hôtel comme tout بحال كاع هاد الناس اللي تلغى لهم السفر ديالهم. لو بيلوت اي سيمباتيك يعني ربان الطائره ظريف بزاف. باش عرفناه ظريف حنا نعرفوه باش عرفناه ديسكور دو بيانفوني ريجوي لي باساجي، يعني داك الخطاب ديالو اللي قال ديال الترحيب اللي رحب فيه بالمسافرين اسعدهم لي باساجي يعني المارين وداك الشيء، ريجوي يعني اسعدهم دونك المسافرين اللي يمشيو معاه في الطائره ريجوي. اذا شنو نقولوا سون ديسكور يعني الخطاب ديالو هو سون ديسكور الخطاب ديالو اسعد لي باساجي المسافرين. لا فراز او اش كتقول؟ لو فواياج بور لاسباني السفر الى اسبانيا اي بريفي يعني منتظر انه يكون اون ايتي في الصيف. il شنو نقولوا لو طون دو دوموندي لي فيزا عندهم الوقت باش يطلبوا التاشيره عندهم سي لو فيرب افوار. اذا ils ont le temps de demander les visas عندهم الوقت انهم يطلبوا التاشيره على خاطرهم. تمرين 9 هنا عديروا جمل من راسكم كما في اخر كل تمرين. كيقول écrit deux phrases en employant les homonymes sont درنا جوج جمل بالكتابه ديال هاد l'homonyme sont. مثلا غنقول son chien est furieux. كلبوه كنهضروا على شي صاحبنا كلبوه معصب بزاف يعني دغيا كيبح بزاف مقلق يعني خطير فيغيو معصب. هنا ils sont مثلا لا فامي مثلا لا ما نقولوش لا فامي نقولوا باش يكون عندنا جمع حنا بغينا الجمع باش نخدموا ديك السون مثلا لي فخير دو رشيد سوا ماجيسكول حيت انه بروبر. الخوت ديال رشيد سون مثلا سون مانيفيك سامباتيك نديرو سامباتيك ظريفا. اذا واضحه هذا سون لو فيرب اتر وهذا سون ديتيرمينون بوسيسيف. انتهى الدرس ديال اليوم. هذه الصفحه 121 شفناها.